الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. مما شرعه الله في هذا الشهر المبارك عمارة المساجد بصلاة التراويح جماعة. صلاة التراويح تصلى جماعة في المساجد، هذا هو السنة. وإن صلاها في بيته فلا بأس، ولكن صلاتها في المساجد أفضل وأتم وأحسن، فهو شهر عمارة المساجد. صلاة التراويح سنة مؤكدة، هو صلاة التراويح آكد السنن، أي آكد التطوع، لأنها هدي نبوي صلاها النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه ليالي من شهر رمضان، من آخر الشهر، ثم اجتمعوا في المسجد حتى كثروا، فلم يخرج إليهم صلى الله عليه وسلم في الليلة الرابعة أو الثالثة، لم يخرج إليهم صلى الله عليه وسلم. ثم إنه بين لهم لما صلى بهم الفجر: خشيت أن تفرض عليكم فتعجزوا عنها، فتخلف عنهم لهذه الحكمة، وهو يريد التخفيف على أمته، لأنه بالمؤمنين رؤوف رحيم كما وصفه الله بذلك. فمن فعله صلى الله عليه وسلم في تلك الليالي ثبتت صلاة التراويح في شهر رمضان جماعة في المسجد، وانتفت الفرضية بتخلفه صلى الله عليه وسلم عنهم في الأخير. استقرت صلاة التراويح بعد وفاته صلى الله عليه وسلم، كانوا يصلونها أوزاعا جماعات في المسجد. فجاء عمر رضي الله عنه في خلافته فقال: لو جمعت هؤلاء على قارئ واحد، فجمعهم على أبي بن كعب رضي الله عنه يؤمهم، لأنه أبي هو أقرأ الصحابة لكتاب الله عز وجل، فجمعهم عليه. وبقيت صلاة التراويح من ذلك العهد تفعل في المساجد في شهر رمضان خاصة. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.